أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك أولئك جزاؤهم أن عليهم أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها خالدين فيها لا يخفف لا يخفف عنهم العذاب عنهم العذاب ولا هم ولا هم ينظرون ينظرون لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون
إلا الذين تابوا إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا من بعد ذلك وأصلحوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم غفور رحيم فإن الله غفور رحيم فإن الله غفور رحيم إن الذين كفروا إن الذين كفروا بعد إيمانهم إن الذين كفروا بعد إيمانهم إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل
ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم توبتهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون وأولئك هم الضالون صدق الله العظيم.